السلام عليكم. يوجد في برنامج التيك توك ما يسمى بالتحديات. يتحدى شخصين بعضهما البعض، ثم الجمهور يتفاعل مع هذا التحدي، فالشخص الذي يفوز في هذه المسابقة يحكم على الشخص الآخر. يبدو وكأن الأمر ممتعا، لكن عندما يصل الأمر إلى النتيجة هناك تكون الصدمة. السلام عليكم أصدقائي، أنا عبد الرحيم علي، سوف أقوم بمشاركة فيديوهات معكم من داخل برنامج التيك توك ثم التعليق عليها. هذا نموذج من أحد الأشخاص الذي خسر في التحدي. ماذا يفعل؟ يقوم بتكسير جهازه. هذا انكسرت الشاشه، طلع لي اياها، شيل البطاريات بالتليفون، كل قطعه بالتليفون. جاش حبيبي ملاعي صار نكمل. اي كمل هذا. كما رأيتم يا أخوة في الفيديو، فإن صاحب الجهاز يقول له بأن الجهاز أصبح تالفا، ولكن يريد أن يتأكد. يقول له اخلع البطارية، كسر الشاشة. هذا الجهاز الذي قام بتكسيره لا يقل سعره عن $1000 أمريكي، فلذلك الواجب عليه كان أن يتبرع به لأحد المحتاجين أو يبيعه ويصرف حقه زكاة في سبيل الله، ولكن هؤلاء قست قلوبهم. ننتقل الآن إلى تعليقات بعض الأخوة على هذا الفيديو. أول شخص يقول لك عادي، عندهم بيطالعوه بجولة واحدة. الأخ الثاني يقول لك خلي يشوف الداعمين وين تروح فلوسهم اللي يدعمون بيها المشاهير. الذين يدعمون مثل هؤلاء الناس هم في الحقيقة أناس يعملون لمصلحتهم. مثلا الداعم اللي يأتي إلى دعم فتاة، هناك في مقابل لأخذ شيء منها، مثلا أخذ رقم الموبايل أو أخذ صورة لها. في لا، هذا بس بس الفيديو بس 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 تجدون بس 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 أن بس هذا بس الشخص يهين نفسه بنفسه. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم لا ينبغي للمؤمن أن يذل نفسه، وهذا إذلال للنفس بأن تحلق شاربيك أمام جمهور من الناس. هذا الشخص الذي في المجتمع الذي هو فيه يوجد هناك أشخاص من أقربائه سوف يتمسخرون عليه وسوف يوجهون له الإهانات من تلك الأمور. مثلا تقول له فتاة حكمت عليك، فتاة جعلتك تضع شامبو على وجهك، وأنت في رأيك؟ أخبرني بالتعليقات.